هو انا بس شايف ولا انتم ايضا شايفين؟ يا جماعه اليوم تجميعه، نسيت اجيب لكم المعالج، راح اجيب لكم المعالج بعد شويه. يا جماعه انتم شايفين ولا بس انا شايف؟ بس انا يا جماعه هايت واي 70 تاتش انفينيت ابيض على ابيض بي 650 اورس اليت اي اكس وايت باليت جي اي فورس ار تي اكس 4070 تي اي سوبر جيمنج برو وايت 16 جي بي جي دي دي ار 6 اكس جي بي. وين ابدا؟ شقول شحكي شسولف؟ راح نبدا بالمعالج. المعالج لو جيتني قبل اسبوعين كان قلت لك هو الاقوى في الجيمنج على الاطلاق، بس احنا كلنا نعرف انه 9800 اكس 3 دي نازل. طبعا للي ما يعرف، على ما تنزل هذه الحلقه تقريبا بعد شهر من اليوم تاريخ 12 نوفمبر 12 11. فللي ما يعرف منكم، احنا توفرت عندنا 5 قطع. باليوم الاول طارت 3، بعدين باقي لي 2، بعدها بيومين 3 قلت لهم يا جماعه للتجميعات فقط، اكو واحد انباع واكو واحد ثاني مو الى حد الان ما اكد علي، فالى حد الان تاريخ 12 طبعا لما ينزل هذا راح يكون ان شاء الله خلص. انتظر هو بس ياكد علي حتى نبني له تجميعه خرافيه. حجزت له تجميعه خرافيه وقال لي يلا وتوكل على الله، بس باقي لي شويتين خليه ياكد علي بس. المهم نرجع لموضوعنا. 7800 اكس 3 دي مو قصورا بالمعالج، قد اسوي عليه فيديو تفصيلي في المستقبل القريب، بس بشكل عام 7800 اكس 3 دي يا جماعه، وانت تقدر باي لحظه تطور الى 9800 اكس 3 دي في المستقبل القريب لو انت شايف فرق الاداء يسوى، بالاضافه الى فرق السعر، لانه فرق السعر بينهم تقريبا فوق ال 50 دينار بحريني. فهل انت تسوى عندك ال 50 دينار بحريني القفزه ال 25% اداء، معذره ال 25% سعر والاداء هل راح يزداد 25%؟ ما ادري، شوف انت، تعتمد على الالعاب اللي راح تلعبها والبرامج اللي راح تشغلها الى اخره. قررت اليوم اروح مع التجميع البيضاء ابيض على ابيض بهالشكل مزاج. اكون معكم صريح، كنت راح اسويها اسود بس قلت ثواني خلي اسوي شيء ابيض، لانه الابيض اذا اجتمعت عندك جميع القطع وتطلع القطع متناسقه وجميله، الابيض على ابيض يطلع احلى. اكو بعض الاشياء الى حد الان انا مو متاكد منها في التجميع، بس لازم تكمل التجميع حتى اقدر اقرر 100%. خلينا نبدا بالكرت. الكرت هو الار تي اكس 4070 تي اي سوبر، او بالاحرى خلينا نبدا بالاشياء اللي ما راح تتغير. 4070 تي اي سوبر لونه ابيض، 3 مراوح. الحلو فيه انه الكيس راح يكون ابيض على ابيض، والكرت راح يكون ابيض ويواجه الزجاج، فبالتالي راح يبين جماليه الكرت. الكرت به ار جي بي خفيف، ف يعني بيرفكت. انا بالنسبه لي انا كثير يعجبني هذا الكرت شكلا وطبعا اداء. انا بالنسبه لي ال 4070 تي اي سوبر يعني هو الافضل من حيث السعر مقابل الاداء. يمكن اي ام دي تنافس سعر مقابل اداء، بس انا بالنسبه لي يعجبني ال 4070 تي اي سوبر. حطيت معه 850 واط يكفي وزياده. حطيت معه البي 650 اورس اليت اي اكس ايس، لانه هو حسب علمي المذر بورد الوحيد، يمكن ام اس اي عندهم شيء مشابه، بس مع ذلك هذا يبقى المذر بورد حسب علمي الوحيد ابيض على ابيض بالكامل بي 650. عندهم هم الاكس 670 ايس ايضا، بس هذاك شويه اغلى بكثير، شويه كثير اغلى. ونازل عندي الاكس 870 عندي يا وراي اكس 870 داش بي واي فاي من ام اس اي، لونه فضي سيلفر، بس انا قلت لا خليني اروح ابيض على ابيض بعدين اشوف واقرر في المستقبل. حطيت رامات 32 او حتى 64. بالنهايه الرامات ما راح تغير على الشكل، لانه في النهايه احنا راح نحط قطعتين. احتمال للتصوير للفيديو احط 4 قطع حتى تملي الكيس وتملي هذا، بس الى حد الان ما قررت اكون معكم صريح 100%. بالنسبه لي الكيس راح يكون الهايت واي 70 تاتش انفينيت. للي ما يعرف منكم، التاتش انفينيت يحتوي على شاشه بدقه ال 4K. انت لما تجي ال 4K هو 3840 في 2160، فهذا ال 2160 موجوده بس هو مو 3840، راح يكون اقل شويه، مكتوب في مكان ما هنا 3840 معذره، اللي هو طول الشاشه على الطول، والعرض راح يكون 1100. فالشاشه الحقيقيه ال 4K تكون 2160، بس هم يبدو لي والله تعالى اعلم كتبوا لك 4K لانها بدقه ال 4K. يعني شو اشرح لك، حسب ما انا افهمها انه انت جبت شاشه 4K واخذت جزء منها، بس أليس ال 1080p أيضا جزء من ال 4K؟ فشلون أشرح للناس أنه هذه ما قاعدين ينصبون عليك؟ بعدين لما يجيني شرح أشرح لك. زين،
بالنسبه لي المساحه حطيت 1 تيرا بايت M.2. المساحه غير مهمه بالنسبه لي في هذه التجميعه، لانه هذه التجميعه راح تكون عرض وليس لزبون. اذا الزبون قرر انه يحط، هذاك الوقت هو يختار المساحه، يختار التبريد اللي راح نتكلم عنه بعد شويه، يختار الرامات، وبعدين يختار الاشياء الجماليه الاخرى. بس القطع اللي ما راح تتغير ذكرت لكم اياها: المعالج، الكرت، الباور سبلاي، المذر بورد، الكيس، اللي هي الاشياء الاساسيه. الان بالنسبه للتبريد انا اخترت ال LT360 ابيض، كنت اريده ابيض. كنت راح احط الكراكن اليت، بس بعدين جيت قلت ثواني، انا عندي شاشه 4K برا، فليش احط كراكن اليت شاشه جوا؟ فاوكي ما راح نحط شاشه. طيب وش نحط؟ نريد نحط شيء RGB ما يعمي عمي، بس بنفس الوقت يضوي التجميعه من جوا. فاخترت ال LT360. كنا ممكن نروح مثلا مع الكراكن اليت، كنا نروح مع اللاين لي GA2 LCD، كنا نقدر نروح مع المستيك، نقدر نروح مع اي شو اسمه كولر ابيض اخر، بس هذا سعره مناسب 55 دينار بحريني. وبعدين شو اسمه من ناحيه الشكل ابيض على ابيض، بينما هذوك اسعارهم توصل 120 130 او حتى 140 في حاله الثيك Q60. قعدت اصفن 5 دقائق هل احط الثيك Q60 او لا، بس قررت بعدين انه انا راح ابني التجميعه بالكامل، اخلص التجميعه، هذاك الوقت اشوف اي والله لو احط الثيك Q60 يطلع شويه احلى. وبالكلام على جمال التجميعه، المراوح قررت انه احط مروحتين فقط 140 ملي في الوراء، اللي هي راح تكون ورا الشاشه هنا. صراحه ما اعرف شلون راح يطلع الشكل. بالواي 60 راح تمليها، بالواي 70 الواي 70 شويه اكبر حسب علمي، فهذه اول مره راح ابني بالواي 70، وراح نسوي عليه معاينه مباشره بعدها، فترقبوا فيديو المعاينه قريبا. بس ما ادري شلون راح تطلع شكل المراوح. انا هذه المراوح تعجبني كثيرا، خاصه انه ابيض على ابيض. بس ايضا عندي نقطه اخرى على هذه المراوح راح تكون مختلفه شويه عن المراوح الديب كول. قالوا لي اللي بنوا بالتجميعه، قالوا لي انه المراوح العلويه تختفي، وقالوا لي انه 360 ملي نقدر نحط بالواي 70، فممكن مثلا نحط الكولر بالامام ونحط المراوح مثلا 2 او حتى 3 فوق. فهذه كلها راح تبين معي اثناء التركيب، ممكن اغير واتخذ قرار اخر. واذا اتخذت قرار اخر اما اصور لكم النتيجه النهائيه وتشوفوها، او اعلق لكم اثناء البناء. بعدين قررت انه اضيف لاين لي ستريمر كيبلز، هذا للكرت، وقررت اضيف للمذر بورد ايضا. وبعدين راح اضيف اما واحد على السي بي يو، او احط سليفد كيبلز ابيض او ابيض واسود، تعتمد على جماليه التجميعه، احطها على السي بي يو كيبلز اللي تنزل من فوق. بشكل عام انتهيت من التعريف بالتجميعه. صحيح كل شيء تكلمت عنه؟ نعم تكلمت عن كل شيء. التجميعه هذه تصدق والله حتى نسيت سعرها، ايش فيني انا اليوم؟ ممنتج لو سمحت تسالني اثناء المونتاج كم سعر هذه التجميعه؟ سامع كم السعر؟ شفتوا يا جماعه الخطه، خليتكم تتابعوني الى نهايه المقطع حتى تعرفون كم السعر. السعر طلع 1090 وضيف فوقها 9، بس اي عمله 1199 دينار بحريني يا جماعه. يعني كم تطلع؟ 11990 ريال، يعني تقريبا تطلع 5000 4000 4000 3000 دولار 3000 ثواني خليني احسبها بمخي. 3177 دولار بمخي حسبتها يا جماعه. وهل اكو اي تعديلات اخرى؟ نصور لكم تعديل اخر او فويس اوفر؟ اسامه هل في اي تعديلات اخرى؟ ذكرنا موضوع الار جي بي ستريمر صحيح؟ اذا ذكرنا موضوع الار جي بي ستريمر معناها ايش صار؟ حصل ولا ما حصل تعديل؟ ايش رايكم يا جماعه وانا تخلي السسبنس يا جماعه الى نهايه الفيديو ولا منتصف الفيديو ولا ما ادري والله متى؟ لا ماكو اي تعديلات اخرى يا جماعه. بهذا نكون قد انتهينا من التقديم بهذه التجميعه. عندي تجميعه اخرى الان راح اقدمها وراح تعجبكم، وبعدين راح نبدا نبني بالتجميعات. احتمال نفتح بث تيك توك، وراح نصور ستوريات على الانستغرام، فاللي متابعنا على تيك توك والانستغرام يعرف بالضبط ايش صار. يلا بينا.